قد ذهب الناس ومات الكمال، وصاح صرف الدهر أين الرجال. هذا أبو المباس في نعشه، قوموا انظروا كيف تسير الجبال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. قال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبر ولتحتسب. رئيس الحفلة وأيها الأحبة وزملائي الأعزة، بعين دامعة وقلب حزين أذكر أمامكم أن العالم الشهير والداعي الكبير الذي قضى نحبه في سبيل إعلاء كلمة الله سبحانه وتعالى وتصنيف الرجال وتزكية القلوب وتصفية النفوس، بعدما زين نفسه بالعلوم النبوية بأرض دار العلوم ديوبند، وبعدما شحن بطارية قلبه بالأحاديث النبوية التي أوردها الإمام البخاري والإمام مسلم والإمام الترمذي والإمام أبو داود والإمام النسائي والإمام ابن ماجه في كتبهم الجليلة، في كتبهم القيمة. وهو الأستاذ الجليل محمد يوسف علي بن محمد محمود رحمة الله عليه. الله سبحانه وتعالى ينزل عليهما شآبيب الرحمة ويدخلهما في جنات تجري من تحتها الأنهار. قد انتقل من هذه الدنيا إلى الآخرة، وقد حضر أمام ربه حبيبا ومرضيا. وكان الشيخ الجليل من قرية مسماة بفتح فور من مديرية نوغام بولاية آسام الهند. وكان الشيخ أديبا بارعا ومفسرا ماهرا، وكان له إدراك تام في القرآن الكريم وألفاظه ومعانيه. ولما سمعت عن وفاته، يعني وفاة هذا الشيخ، دمعت عيناي وحزن فؤادي وقالت لساني: إنا لله وإنا إليه راجعون. الآن أقدم التعازي إلى ابنه النجيب الأخ محمد كوثر، الطالب للسنة الثانية من العالية في الجامعة الإسلامية جلالية هوجاي بولاية آسام الهند. أيها الأحبة، أنا معجب بهذا الطالب وجهوده ومساعيه نحو تعلم اللغة العربية والأردية ولا سيما العلوم النبوية، وأنا معلق بمواهبه المكنونة وقدراته التامة. أسأل الله سبحانه وتعالى العظيم أن يتحف هذا الطالب المسمى بكوثر وأهل بيته بنعم ومنن. أيها الإخوة، إنني أسأل الله سبحانه وتعالى أيضا أن يوفق هذا الطالب لإتمام ما حلم أبوه الفاضل وتحقيق ما أمل أبوه الفاضل. جزاك